안녕하세요، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بالف خير. حبيت سهيلة بلشة باول من تعيدكم بهذا الشهر الفضيل، نقول لكم رمضان كريم وكل عام وانتم بالف خير، وان شاء الله ينعاد علينا وعليكم حبايبي بالخير والبركة يا رب. كما عودتكم سهيلة تقريبا يعني مؤخرا في رمضانات اللي فاتوا كنت دايما نظهر لكم ببرنامج مسابقاتي عودتكم عليه، وما كانش اللي ما بعثليش message. يعني اغلب الناس، مش راح نقول الكل، اغلب الناس، اغلب المتتبعين واوفياء برنامج ساهو، الو ساهو، اربح مع ساهو، Win with ساهو اللي راح يكون هذا العام ان شاء الله في هذا الشهر الفضيل، كانوا يبعثوا لي حوسوا يطلعوا في البرنامج تاعنا، حبوا يربحوا معنا، حبوا يشاركوا معنا. فان شاء الله نقول لكم ان شاء الله في هذا الشهر ان شاء الله راح يكون البرنامج في قناة الوطنية اللي حبت تحتضن هذا البرنامج وبقوة، وحبت يكونوا فيه جوائز بزاف قيمة وبزاف عديدة ومتنوعة والعاب جديدة. يعني صح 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 راح نفرحوا وننبسطوا ان شاء الله في هذا الشهر. راح يكون البرنامج هذا ابتداء من الساعة، يعني كل سهرة رمضان من الساعة 10 حتى الساعة 11، ساعة كاملة مليئة بالمفاجآت. نحكوا، نقصروا، نلعبوا، نقرعجوا على بعضنا واش طيبنا واش ما طيبناش، واش كلينا ما كليناش، وين رحنا وين جينا، كل واحد يحكي لنا على عاداته وتقاليده من المنطقة تاعو. راح نكون متحمسة بزاف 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 اني نقصر معكم ونحكي معكم في سهرات رمضانية ان شاء الله. wait for me ان شاء الله في قناة الوطنية. love you.